أهلا بكم متهيئة يا مشاهدينا الكرام إلى تقديمي اليوم، وأنا سوف أسلط الضوء على جائحة كورونا وتأثيرها على الشباب اللبناني من حيث الاقتصاد والسياسة الفاسدة. فأصبح واضحا في الآونة الأخيرة أن من أهم القضايا هي تفشي جائحة كورونا التي يتعرض لها الناس حول العالم في أشكال متنوعة عبر الشرائح الاجتماعية الشتى. ومن المألوف أن سياسات الحجر الصحي باتت تحدي يكتسح الاقتصاد العالمي وتأثرت على الصحة النفسية على حد سواء، كما أنها تسعى إلى خلق أزمة عدم التنمية الوظيفية في جيل الشباب الحالي. ولا شك أن سياسات الانتعاش الاقتصادي بعد نهاية الجائحة ستعمد إلى مخاطبة عن الحواجز التي تعرقل انتعاش الشباب في هذا الركود الاقتصادي وعلى غرار البطالة المتكررة واستغلالهم من طرف والطبقة النخبة الاقتصادية، وقد يتساعد تأثير هذه الأزمة إذا لم نجرى على احتوي تفشي الوباء، لأننا ما زلنا نفتكر إلى اللقاح والعلاج مثبت، وسوف نسيطر على تفشي هذا الفيروس فقط على حساب الاقتصاد والنشاطات الاقتصادية. وفي هذا الصدد سوف أسلط الضوء على حالة الأزمة في لبنان التي بلغت ذروتها في الشهور الماضية بعد الانفجار الضخم في قلب مدينة بيروت. وأيضا عن تلك النقطة سيركز على مزيج خلافات السياسية والأزمة الاقتصادية الموجودة تجاه انهيار مستقبل الشباب. فأولا يجدر بنا أن نعتبر الوضع اللبناني الذي اتصف بفوضى سياسية قبل أن تفشي جائحة كورونا ونجم عن الفساد المنتشرة في كل مستويات الحكومية، وقد اندلعت احتجاجات في بداية السنة أدانت الظروف الحكومة عن معالجة الحرائق المنتشرة التي اجتاحت جنوب لبنان لمدة شهور، ولازم تنديد الشباب بالنشاطات الاقتصادية الفاسدة التي فقامت خطر القيمة الليرة تمر بمرحلة حرجة فيها ستنهار قيمتها. وحتما أن الانتقاسات الطائفية تعقد أي تسوية مقبولة من كل الأحزاب السياسية في الحكومة اللبنانية وكل الأحزاب المتنافسة. ولكن هذه هي الخلافات الركيكة حرمت الشباب اللبناني من إمكانية النجاح في الاقتصاد وأيضا في المجال الاجتماعي. وهكذا كانت الحكومة اللبنانية غير مستعدة لتعالج اكتظاظ النتائج السلبية التي من فيروس كورونا الذي يثير تلتعات واعدة من أن الجيل الجديد سوف يعمد إلى تنكيح الدستور من أجل النظام الذي لا يتملك
يعني النظام الذي يتملك جذور في الفساد الاقتصادي والفساد السياسي، وأما لا يحتوي على ولايات تعتمد على الطائف الورقي ولا الطائف الديني ولا أي اهتمامات الخاصة بالسياسة ولا الهوية. بينما الجائحة وجهت ضربة شديدة للاقتصاد اللبناني في الوقت القصير، إلا أنها كشفت واقع الفساد وضررها على الشعب اللبناني والبلد كله، وانتهزوا الشباب الفرصة استغلال غموم الوعي المرتفعة في المجتمع ليخلقون مستقبل مشرق. وأعتقد أنه مع الوقت هذا الوعي السياسي ممكن سيسفر عن تحسين الظروف الاقتصادية للشباب اللبناني، سيحسن ظروف المستقبل أيضا. فشكرا لكم لاستماعكم ويوم سعيد.